راحت 2014 واجت 2015 وتي تي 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 زي ما رحتي زي ما جيتي. اجت 2015 ولسه احنا زي ما احنا، محنة تروح وتيجي محنة، خسارة من بعد خسارة والمصيبة من ضمن ربحنا. اجت 2015 وشعبي كالأطرش بالزفة، إن كان بغزي والله ضفي، يعني من الآخر يا عمي تحفي وضع بلادي تحفي. إجت 2015 وكله بيخون في كله، وياد الصلح بنشله، وما في طفل صغير بغزي حقه من الهدنة واصله. إجت 2015 والمستوطن مستفرد فينا، مرتاح وبسرق أراضينا، والأقصى في كل دقيقة حاخام يفوتوا بطحينا، والإعلام العرب الفاضح يفضع عرضه شو خازينا، ناس القدس وناس الأقصى طبعا عمدا متناسينا، وأهلي بغزة آه يا غزة مقهورة أغلب أهالينا، تستنى الإعمار ولكن لمطار مبين ولا مينا. إجت 2015 ولسه الغزاوي متدمر ومتحاصر من قبل المستعمر، واللي زاد الطين يبلي معبر رفح المصري مسكر. اجت 2015 والعيشي صارت مخيفة، عم نركض ورا التعريفي، والشاب العربي لساته حلمه في خلقة وظيفة. اجت 2015 ويم تك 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 تكتيكي، دولتنا يا حسرة عليك مش رايح لتهنى بدولة بوجود الفيتو الأمريكي. لو النفط العربي المبيوع يتوقف ضخه أسبوع، بتبطل أمريكا ترفع فيتو في وجه المشروع. إجت 2015 ويا أبطال ويا أسرانا، يا كل حر سجن وعانا، قرب موعد حريتكم ما داموا شاؤول معانا. إجت 2015 كل يوم والله بيشنقوه لا شعبنا وبيقتلوه، حتى رئيسنا ورمزنا بسم غادر سمموه، وعلى مرأة كل الملايين والشاشة والإعلاميين، في أرضك يا ترمص عيا استشهد زياد أبو عين، أبو عين ترجل واستشهد، غرس الزيتوني وما تردد، وما سمعنا ولا حاكم عربي صرح استنكر او ندد. يا ابو عين قبلك ابو خضير انحرق، والعرب ما واحد نطق، النخوة ماتت من زمان من يوم صدام انشنق. اجت 2015 واخ اخ يا غربتنا، والله طولت غيبتنا، والله طولت غيبتنا، ان شاء الله ترجع يا لاجئ تكحل عيونك تربتنا. اجت 2015 واليرموك اهلي ضحي، وين ضمير الانساني؟ اكثر من 3 سنين لا في اكل ولا في مي. اجت 2015 لفلسطيني الله يعينه، في لبنان بأكبر محنة، بدرس بتعلم بتخرج وممنوع يمارس ولا مهنة. اجت 2015 نحن الشعب اللي لسيونا، طلبنا دعم وما دعمونا، ولما ايران بتدعمنا بيجوا الجهال يلومونا. اجت 2015 ويا حكومة التوافق، قومي عحيلك يلا وفزي، والمواطن متحير بسأل مين اللي عم يحكم غزة. اجت 2015 واسمعوا يا فتحاوي، واسمعوا يا حمساوي، خافوا الله بهذا الشعب اللي بيعاني 10 سنين، خافوا الله بقضيتنا
وحاجي تبكوا من قسمين، خافوا الله من شان الله وارحموا للشعب المسكين، خافوا الله لسه الأقصى بيقاوم للمحتلين، خافوا الله أهل القدس مقهورين ومعزولين، خافوا الله شعب الداخل مكبوعين ومنسيين، خافوا الله أرض الضفة ما ضلش منها دولمين، خافوا الله أهل بغزة نصهم بالخامي نايمين، خافوا الله من شان الله وارحموا للشعب المسكين. فلسطين أكبر من فتح من كل الحمساويين، فلسطين أكبر من فتح من كل الحمساويين. إجت 2015 والشعب العربي معايش، احكوكو صارت على الهامش، والنفط العربي مهدور بيحارب أو بدعم داعش. إجت 2015 وعلى مصر العالم متآمر، والوضع مكهرب على الآخر، وبالهول بيسأل خوفه شو صاب بلادي وشو صاير، والشعب الليبي بتحسر على أيام القذاف معمر، متحير مع مين يصف مع الحكومة أو حفتر. إجت 2015 والله يستر الله يعين، وضع اليمن ما هو زين، في خطة غربية بتهدف اليمن يرجع يمنين، ويا لبنان بلاد الأرز دير بالك جيشك يهتز، قاوم كل الطائفية وبالمقاومة اعتز. إجت 2015 ويا عراق الرافدين دمك سايل هين وهين، ضاعت هيبتك يا العراق من بعد صدام حسين. إجت 2015 ولسه سوريا بتعاني بالدم الأحمر غرقاني، ومحل الياسمين الشامي طلع الشوك الأمريكاني. يامو سوريا يا يامو، يامو سوريا يا يامو، يامو سوريا يا يامو، شعبك عم بضيع أحلامه، العالم بتفرج عليك بيقدم لك بس خيامه. يامو سوريا يا يامو، زاد الوجع وزاد الهم، حتى فستق حلبك صار طعم ولونه مثل الدم، طعم ولونه مثل الدم، طعم ولونه مثل الدم. هذا وطن عربي موطني، إياكم أن تنتهكوا فاحذروا زاراته. موطني موطني، الشباب لن يكل همه أن يستقل أو يبين أو نستقي من الرذا ولن نكون